السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. الحضرية والشيخ ويا الباب الثالث. وأنا الحرقة بقلبي كاتب صرختي عبن أنا اللي أمشي بشهادة الوفاة. كملنا وأخذنا للبيت ودخلنا للديوانية ونتصارخ. راح الموهوب وجواد وصقير خابصيني حاضنيني ويصرخون. وبعدها دخلنا على النسوان أمي وأخواتي يودعنا، وصار الصراخ واللطم قوة. طلعنا أمي جواهر وجمانة مشلبات بالتابوت. جمانة تقولي لا تاخذه، جراح فدوى وجواهر تقول خذوني وياه، وانا حاضنهن وابكي واصبر عليهن. لهناك واشوف امي مهدود حيلها تصرخ. قلتلها راح حزام ظهري، راح اخوي وابوي وامي وصديقي، راح الهيبة وهي تصرخ وانا اصرخ. ورادت تروح هي واخواتي وياي للدفن، بس ما خليناها. اخذنا وانطلقنا للنجف وانا ما مصدق بسرعة صار هيك. وليش يوصي بي حارس يموت؟ اتنوع لاخوتي واصبر بيهم وافكر بامي وخواتي وادعيلهن بالصبر، بس انا من هو يصبرني؟ ما مش وصلنا النجف ودفنا، وصغير ما يقبل يقوم بالقوة اقتنع. قلت لهم وطلعوا للمطعم وانا اجي وراكم. بقيت وحدي واصرخ وعاتب بيه، ليش عفتني وحدي وليش ثقلت الحمل وهو ثقيل؟ رد يا هيبتي وناموسي. وعقالي أصرخ وما يرد. بعدها دق تليفوني عمي صالح، حكيت وياه ورديت للمطعم. خلصت الوادم أكل وردينا للديرة طريق، واتصل راكان ألو. أصرخ بالتليفون جراح أبوي جراح صدق ما تقول غيرها، لا تخبروني ولك جراح بنت خويا. أنت ما تكذب علي، لا تموتني بالغربة. وأصرخ بس أسمع شهقات جراح هي راكان أبوك راح. وسديت التليفون ما تحملت أسمعه. وصلنا للبيت وصار الصريخ واللطم واحنا بتشادر. تعدى اليوم ثقيل الناس كثار وفاتحة ضخمة بتت بتشادر. انا وولد عمي مالي نفس ادخل البيت. وثاني يوم من الصبح وصل راكان يصرخ ويشق بملابسه، وركضت اليه وحضنته واصرخ وياه. وجواد وصقية ونمر يتصارخون. دخلنا للشادر وعلي بس شاف هو يصرخ فقد الوعي. وبعدها راكان سلم على امي والبنات وصريخ وحزن. خلصت الفاتحة 3 ايام وانا ما مصدق راح الشيخ. البيت حزين وامي مريضة واخوتي الحزن اكل قلوبهم. راكان وعلي بس يبكون وانا حزني بقلبي دافنة. حتى امي وبيه. مرت الايام والحزن ويانا وانا جقاوتي واصفن وافكر باخر كلماته. صارت قاعدة مع العشيرة والشيخة لازم ولدها ياخذوها. جواد قال انا ما اريدها، اتفقوا اللي علي اخذ مكان ابويا. بس بعد هاي عرف العشاير وصرت الشيخ. لبست عقال ابوي وانا قلبي يبكي دم. وامي خطية ما صحت من دكتور وانا كثر الحمل علي وخايف على امي. ونما ما يحكي بس يتنوع بعيونه من الصدمة بالقوة يحكي كلمة ويسكت وانعزل. وانا احاول اطلعه من الحجرة. مرت الايام والسنين والحزن بقلوبنا كل ما نبدل حياته وشغله. امي نركض بيها من طبيب لطبيب وحملي ثقيل. وشفت وعرفت الناس على حقيقتها، بس ندار تطعني بظهري وكلها تتمنى لي الوقع. حتى تشمت عليش هذا كله ما أعرف. غالية عايشة ببيت مرتاحة ومدللة، كل شي الطلبة وأريد يتم تناقصنا ما ناقصنا شي. بس كنت وين ما أروح أنسأل ليش الهسه ما تزوجتي، وليش ترفضين الزواج؟ انتي مو صغيرة. كنت صح اضوج من هذا السؤال ايش عليها الناس وتتدخل بحياتي. كنت اجاوب واقول هيش مرتاحة ما مستعجلة على الزواج. بس جبت اللي يفهم بس جيب اللي يفهم. واخواتي بكل مرة يجون ناس يخطبوني وارفض، يتعاركن وياي ويردوني اتزوج. كانت اكبر مشكلة بحياتي هي هاي السالفة، خصوصا ماما مريضة وانا اطلع وياها للطبيب واشوف هواي من هيك سؤال. جراح اخذت امي ورحت لبغداد ببيت اخوي جواد وتلقونا محاضن وبوس وهلا بيكم. جواد هسه نور البيت وبغداد كلها بجيتكم. وشلون تشمه الشجاج كل مالك تذبلين حبيبي. الام والله يا يمه من بعد ابوك انهمد العمر. انتظر اليوم تغمض عيني واروح وياه. جواد اسم الله عليك عمرك طويل، واحنا منو ان غيرك الغالي، الله يحفظك وليدي. جراح اخويا حجزنا عند الطبيب ناخذ امي. جواد شيخنا ان شاء الله العصر نروح نتغدى وارتاح والعصر نطلع. جراح تغدينا ونمنا. للعصر قعدت وجهزت امي. رحت للطبيب كان هواي مراجعين زلمة ونسوان. قعدنا امي على الكرسي وقعدنا انا جواد يمها.
شوية ودخلت بت وأمها حجزن ويا السكرتير، حجن ويا السكرتيرة على حجز مالتهن، وراحن قعدن قبالنا. طلعت أدخن جيجارة برا على ما يوصل لنا السرة. كملت جيجارتي ودخلت وأشوف طايحة سوالف ويا المرة دخلت ويا البت. حكيتها أخويا ما وصل السرة إلنا شوية. جواد لا يبعد أخوك الناس حاجز قبل يوم. جراح مو خو... هزيت مو خوش سالفة هاي. بقيت واقف انتظر. رفعت راسي وريتني ما رفعت. شهل حسن يا ربي سبحان الخالق. شهل بنت عيونها مركزة عليها وتنوع جمالها. شنهي هاي يا ربي؟ هاي البت دخلت ورانا. اي هي احشي ويا روحي واتنوع لها. شفت البت انتبهت لي. نزلت راسي. هاي اشماني اتنوع على البت اول تالي. غالية رحت ويا ماما للطبيب وكانت هوسة كوما مراجعين. قعدنا ننتظر ماما مرة كبيرة يسولفون وانا مقابلهم. اللي عرفت انه هاي المرة من المحافظات واللي وياها اولادها. حلو كلامها. اتفرج عليها شكلها وكلامها حلو. بغيت قاعدة وانتظر شوية وشفت شاب ينظر لي متفاجئ. باوعت عليه ونزلت راسي دا اشوف شنو بي عباتي. اخاف بها شي. لا شنو لاش بي هذا. عابت ناس ما تستحي احكي ويا روحي الوقت كله. هذا كل شي باوع لي خزرته. درت وجه هذا شبيه اصخونه. اي والله جراح ما ادري شبيه. ما ادري صار بيه. من شفتها يا ربي انا ما اتنوع للبنات. شجاني النوب تخزرني وتتنافخ ودي وجهها بقلبي. اقول يا فدوى العصبي ويضحك. جاني جواد وقال شنها عجبتك؟ حقك يا اخوي البيت حلوة. ويضحك. قلت له شني خويا؟ لا الله يستر عليها ما تنوع لها. جواد يضحك. خويا هذا يسموه حب من اول نظرة. جراح يا حب يا ساج شو السالفة؟ ما تنوع لها يا خويا بسك. جواد خاف. غير عيونك كلها اكل. كلنها اكل لا تستحي. يقول عجبتك؟ ترى مبينه خوش بت. ويضحك. جراح بسك يا خويا سالفتك بينت روحي عصبي بس بقلبي اقول اللي عجبتني متت عليها شلون بت يا رب. كل شوي اسبق النظر الها لهناك واسمع امها تقلها ماماتي غالية تعالي هنا. أنا اخ ابويا اسمها غالية شلون حتى اسمها حلو. تقربت تحكي ويا امي. غالية ها ماما هلا يلا بنتي حيوصل سرانا وندخل للطبيب. قعدت يا ماما وهاي المرة قالت اسمك حلو يا بنيتي. ابتسمت الها وقلت شكرا. قالوا بعدها قالت وانتي احلى من اسمك متزوجة لو بعدك. قلت بقلبي استلم السؤال البايخ. ردت ماما لا بعدها ما تقبل تتزوج. بعدها دخلنا للطبيب واخذنا العلاج. شوفنا للطبيب وهذا كان موجود هو وامه عند الطبيب وما شال عيونه. قد ضايقت منه. طلعنا من الطبيب واحكي عليه بقلبي اوف خلصت. جماعة خلصت امي. فرحت طلعنا وشفت البت وامها منتظرات سيارة اجرة. وقفت سيارة وقلت لاخوي اخذ امي واروح للبيت عندي شغل اكمله وارجع. ما قال لا. وانا اخذت سيارتي وبغيت الحق البت وامها. نزلنا البيت مرتب بحديقة. حفظت مكان بيتهم بالضبط ورديت سيارتي. بقيت اتنوع للبيت واقول هذا بيتها صف. واقول ايش ماني اول تالي الحق بيت والله عيب شيخ. والشيب تابس راسي والحقها. تمشيت بالسيارة منطقتهم. بقيت محتار شلون اسأل عليها. شلون اعرف هي متزوجة لا. انا ما اعرف شي عنها. ايش ماني هيش عنده هنت عليها. رديت البيت اخوي قعدت يم امي وقالت وين كنت يما؟ احتاريت شبد عليه. حجت جواد قال عنده شغل. يما شغل ويضحك الشغلي. قام رحت وراه. قال هذا شو عرفت وين بيتهم؟ انصدمت من كلامه. شلون عرفت انا؟ قاطعني. جواد اعرفك اخويا قلبك انصاب بنار الحب ومن قلت انتم روحوا عندي شغل. عرفتك تريد تعرف بيتهم وين. جراحي وعرفت بس ما اعرف شنو عنها. بس اسمها من صاحة امها بي. وبعدين من يقول تقبل بي جواد؟ وليش ما تقبل بيك شيخ وشخصية وهيبة كامل ومكمل على قولة امي. بس تعال لزوم نسأل على اهلها. جراح شلون اعرف انا افكر بهذا شيني اهلها هي متزوجة لا. جواد تعال تقول لي امك
أخذت تفصيل حياتهم بالطريق، قالت عجبتني هالبت وين الله وتصير الجراح. جراح أمي هم ما لقيت راحة يضحك، دخلنا يمها قاعد تسولف ويا نازك مرت جواد، سولفنا وياهم وضحكت وضحك وجهال جواد مشلبين بخوانيقي عمو ما عمو. جواد يمه البت اللي عجبتك قالت هي غالية شبيها هي ما متزوجة. لا يمه بعدها عليش تسأل؟ لا ها لا هيج يمه بس حبيت أعرف وأغمز الجراح. حجيت بإذن جراح أنا أسألك على أهلها لا تهتم يا أخوي، خلي الشغلة علي جراح خير إن شاء الله.